لا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا. ما شاء الله. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا. الله في صوتك. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط صراط
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما